الدعاء من أجل العبادات وأحبها إلى رب البريات، بدعوة تتقلب الأحوال، فالعقيم يولد له، والسقيم يشفى، والفقير يرزق، والشقي يسعد. الدعاء طاعة لله جل وعلا وامتثال لأمره جل وعلا. قال جل وعلا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. فالدعاء يا إخواني روضة القلب وجنة الدنيا، عبادة ميسورة مطلقة غير مقيد بمكان ولا زمان ولا حال، وهو سلاح المؤمن الداعية في معية الله جل وعلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا دعاني. الدعاء أكرم شيء على الله جل وعلا. قال صلى الله عليه وسلم: ليس شيء أكرم على الله من الدعاء. الدعاء يا إخواني سبب من الله لدفع الغضب بالله جل وعلا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يسأل الله يغضب عليه. فالدعاء سلاح المؤمن، يفرج الله جل وعلا به الهموم، ويكشف به الكربات، ويكفر به السيئات، ويرفع به الدرجات. قال جل وعلا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. الله أكبر. كلما اشتد يا إخواني الإخلاص وقوي الرجاء كلما كانت الإجابة أحرى. يقول يحيى بن معاذ رحمه الله: من جمع الله عليه قلبه في الدعاء لم يرد. ويقول أبو الدرداء رضي الله عنه: أكثر من الدعاء فإنه من أكثر من قرع الباب يوشك أن يفتح له. وعمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إني لا أحمل هم الإجابة وإنما أحمل هم الدعاء، فإذا لهمت الدعاء فإن الإجابة معه. الله أكبر. وأبو الدرداء رضي الله عنه يقول: ادعو الله تعالى في يوم سرائك لعله يستجيب لك في يوم ضرائك. يا إخواني الإمام أحمد رحمه الله سئل: كم بيننا وبين عرش الرحمن؟ قال: دعوة صادقة من قلب صادق.